50 ليرة تركي فقط عندكم هيك طقم داخلي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هذا حلبي يا جماعة، قلبه مبطن ان شاء الله تعالى، قطعه كثير مرتبه. طبعا في لون فضي وفي لون اسود، طبعا بيلبس من عمر 8 سنين ل 16 سنة. عندكم هيك قطعه ملكي، اللهم صل على سيدنا محمد، بالاسواق عم تنباع 200 ليرة تركي. طبعا من عمر يوم لعمر سنة لاطفالكم، صبي بنت على 75 ليرة تركي. هاي بتقبر الشتا قبر. طبعا شوفوا لي هي قطعه افرول كامل قطن يا جماعة، نوع اول، 5 قطع، طبعا قطعه ملكي. شفت عينكم الكابيشوني مبطني فرو فقط على 110 ليرة تركيه، صبي بنت، يعني مجموعة كاملة على 110. عندكم هون يا جماعة كمان مجموعة 4 قطع طقم يا جماعة فقط كمان على 60 ليرة تركي. تبارك الرحمن، بيجي معه طاقي ودقوني وكابيشوني وبيجامه كاملة شتوية يا جماعة ب 60. عندكم هيك كنزي او هيك بلوزي يا جماعة، اللهم صل على سيدنا محمد، على 80 ليرة تركيه. طبعا هاي شاموا صبي بنت الى كابيشوني كمان. شفت عينكم الالوان هاي يا جماعة محيره، شفت عينكم هاي اللون الاسود لاطفالكم قد مرتبه 75 ليرة تركي فقط. عندكم هيك بيجامه لاطفالكم، طبعا هاي بالناتين. شفت عينكم يا جماعة، طبعا هاي بتجي موهير خفيف. اللهم صل على سيدنا محمد. هذا اللون وهذا اللون وهذا اللون، طبعا من عمر 4 سنين لعمر 10 سنوات، تبارك الرحمن، وكميات والوان كله معه كفالة باذن الله. طبعا شوفوا لي هيك بيجامه، اللهم صل على سيدنا محمد، 3 قطع يا جماعة الخير من 4 سنين ل 10 سنين. طبعا هاي الاصلية يا جماعة فليس نوع اول، غسيل ولبس، اذا بتنفش او توبر بترجعوها وبتاخذوا حقها من عند محل ثالث. طبعا فقط ب 120 ليرة تركي. عندكم كمان هيك بيجامه لاطفالكم من عمر 4 سنين لعمر 10 سنوات كمان على 100 ليرة تركي. كمان هاي يا جماعة اذا بتنفش او بيصيب اي شيء معها كفالة. اللون الاول والثاني والثالث 100 ليرة تركي فقط. شوفوا لي على هيك كنزه شتوية يا جماعة، صوف نوع اول، غسيل ولبس، طبعا الالوان والمقاسات من عمر سنين لعمر 10 سنوات. اللهم صل على سيدنا محمد، قطعه ثقيلة ومتعوب عليها يا جماعة. طبعا كل الالوان تبارك الرحمن على 100 ليرة تركي فقط. تعالوا شوفوا لي على هيك بيجامه كاملة لاطفالكم من عمر 10 سنين لعمر 16 سنة فقط يا جماعة الخير على 120 ليرة تركي. طبعا هذا اللون وهذا اللون، هاي فليس اصلي كفالة يا جماعة الخير، غسيل ولبس. اللهم صل على سيدنا محمد. محل تالا كلياته عروض، محل تالا اسعاره يا جماعة كلياتها بتناسب الجميع. زوروه وبتنوروه. راح اعطيكم العرض الاخير وراح نحطكم في العنوان. 115 ليرة تركي فقط. عندكم هيك twins، طبعا قماشة بوربي يا جماعة، نوع اول، غسيل ولبس. طبعا شفت عندكم بيلبس من عمر 10 سنوات لعمر 16 سنة. هذا اللون وهذا اللون وهي بقية الالوان والموديلات فقط على 115. 50 ليرة تركي فقط. عندكم هيك بلوزة بناتي من عمر 10 سنوات ل 16 سنة. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا هي قطعه اسطنبولي، وشفت عندكم يا جماعة شتوي بحت، وهذا اللون وهذا اللون. طبعا خليكم معنا لحتى نعطيكم العنوان، والسلام عليكم. العنوان مدينة ترمايين، الشارع الكورنيش يا جماعة، محل تالا ما بيضيع حدا أبدا. يا أهلا وسهلا بالجميع.